تناصفت العمر واللي خذيت من الزمان سنين على قل السنين لأنها باللي قضيت اسمان تعلمنا من السبعة شهور اللي سنة 90 وطن عيت نسينا غيابه نعمة النسيان وعرفنا موقف الطيب لمن جار الزمان الشيل وشفنا الفزعة اللي تشهد به في اللزوم اخوان قنان الطيب ونحفظ الوفاء ما دامنا حيين وتعاهدنا على الإحسان ما يجزب غير إحسان ولا نجهل خيانة غادر يلعب على الحبلين عميل إيران لمن قام يدافع عن حقوق إيران إلى من ذمته بارت وشفنا في ولاهيبين رفيقك ما يبور وموقفه وقت الشدايد حان في لمنه دعا للشر داعي شر قلنا وين وقفنا دون حد المملكة بالمحزم المليان إلى من تفرع في الشجر بين غصون غصين قلعنا جذورها واجتثت الشجرة مع الأغصان تعوذنا من الفتنة ومن عدى حدود البين صبرنا ليش شفنا صبرنا بيد العميل يهان باسم دولة صباح العز واسم إخوانه الوافين واسم شعب حفظ للمملكة ميقافها الليبان سلام الله سلام نسيق لك يا خادم البيتين سلام ساقه الشعب الكويتي للملك سلمان سلام فيه من نبل المشاعر ما تبي تبيين سلام بين فيها الولاء والقدر والصفطان يفيض بما حوى عد القريحة على الموحين على جال القصيدر وشرايط ندر القيفان مشاعر شاعر ما يختصرها البيت والبيتين ولا يوفي ملكنا لو كتبت من الشعر ديوان هذا سيف العرب ذخر الزمن حامي حقوق الدين على رؤوس العدا سلطة ولا منه مضى شامان زعيم لا وقف للمعضلات القاسية تتلين تحت هامة شموخة تنتهي مكان شي كان حكيم راجع يفصل برايه لاختلف رايين صليب الشور شوره لا تقدى يرجح الميزان عطاها الله محبة شعبه وشعبه لهم والين لأن الشعب وافي والحكم يبغي مثل سلمان وقف ميقافه البين للأقصى وانتصر للدين صلاة العصر صلاها العرب غصبا على العدوان ولي عهده عضيده صام للوقفة سرور العين وريث المجد عوق الضد إلى كبرة وسيع ابطان حفيد موحد الأمة حفيد موسع الحدين شبيه معزي وهامة شموخ موحد الأوطان شبه عبد العزيز ولاختصر في لمحة الوجهين شبه باس وشبه فعل وشبه حكمه وعزم وشان وجده لحك التاريخ عراكان بن حثلين صفوف الترك فرقها وشتتها فعل راكان أنا لا قلت يا محمد عريب الساس والجدين لحقني بك فخر يا سلالة الأمجاد والفرسان تفخر بك بلادك يا سندها فالقسى واللين وتباشر بك شعوب تستغيث الأمن والإيمان وتزهم وقفتك صنعاء عقب ما جار والعدين إلين استامنت بك يا سعدها وامنت باحان يهمك هم الأمة والسعي في إصلاح ذات البين بذلت اللي بذلته من مساعي والكريم معان ذهلت العالم بعلمك وحلمك ما بعد 20 تعانكت الصدارة واصبح اسمك للفخر عنوان لو أن مثلك على وجه البسيطة يا العديم اثنين ما حد يذكر على وجه البسيطة مسلم من هام دع الله الملك عبد الله وقلنا اللهم أمين عساك تحكم أرضك والله يطول عمر سلمان على ما يرضي الله والعباد وخدمة البيتين وعلى نهج الشريعة والملوك مثبتت الأركان لكن يا سيدي قبل الختامة بختم بشطرين تترجم كل ما قلته وتثبت للولا برهان ترى الشعب الكويتي والسعودي ما هم بشعبين مقوله قاله التاريخ والتاريخ قال إخوان ترى الشعب الكويتي والسعودي ما هم بشعبين مقوله قالها التاريخ والتاريخ قال إخوان